بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى بارك الله فيك. الله أكبر. الله تعالى. الله أكبر. لا إله إلا الله. أيحسب الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Oh!
لا إله إلا الله محمد رسول الله. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها الله الله الله. بارك الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. قد أفلح من زكاها الله الله الله.